سلام الاخوان، سلام الاخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة للكاشميره في الركا راه حاجة مزيانه، العبار ديالها 2 مترو على 22، العبار ديالها تاع جوج الناس راه زوينة بزاف وخدامه في هذا البرد. بالنسبة للثمن ديالها 80 درهم، الثمن تاعها 80 درهم دايرة، واللي بغى الجملة راه دايرة 60 درهم ابتداء من 10 البياسات. الا بغيتيها تبقى ليك ب 60 درهم خصك تشري 10 البياسات. ثمن التوصيل راه 50 درهم، حنا كاينين في مراكش نديرو التوصيل في المغرب كله. هو بالنسبة لرقم الواتساب 06 09 26 07 52.